السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبا بكم معايا في درس جديد اللي كيتكون من فقرتين اللي هما لا droite graduée et le repère de le plan. حاجة جديدة في هذا الدرس اللي هي le repère de le plan اللي كنقصدو به المعلم في المستوى. مازال غنتعرفو عليه إن شاء الله ومازال غندير فيديو ليه. نبداو مباشرة نشوفو الدرس ديالنا. الدرس ديالنا كيتكون من 3 ديال الفقرات 3 بارتي. الفقرة الأولى هي لا droite graduée. الفقرة الثانية هي la distance entre deux points. الفقرة الثالثة هي repère de le plan. بالنسبة للفقرة الأولى droite graduée غادي نشوفو المستقيم المدرج اللي ديجا شفنا، وغادي نشوفو شي حويجات فيه جداد مازال ما شفناهمش هما اللي بغينا نتعرفو عليهم إن شاء الله في هذا الدرس. ثم الحاجة الثانية اللي هي la distance entre deux points. هذه غنشوف فيها الطريقة باش كنحددو المسافة بين نقطتين، المسافة بين نقطتين بطريقة معينة على مستقيم مدرج. نمر الفقرة الأولى اللي هي droite graduée، مستقيم المدرج. On considère la droite graduée ci-dessous avec l'unité de longueur OI. نعتبرو هذا المستقيم المدرج. علاش هذا المستقيم سميناه مستقيم مدرج؟ شنو كتعني هذه الكلمة اللي هي graduée؟ كيكون عندنا واحد المستقيم كنوضعو عليه تدريجات، كل تدريجة هي عبارة عن نقطة، والمسافة بين كل نقطتين متتابعتين ثابتة، يعني عندها نفس المسافة. وهذه المسافة بين كل تدريجتين متتابعتين هي اللي كنسميوها حنا وحدة التدريج. بالفرنسية كنقولو l'unité de longueur. النقطة أو، هي النقطة أو تحت منها شنو كنلقاو واحد العدد اللي هو صفر. النقطة إي تحت منها العدد اللي هو واحد. وهذه المسافة التي تفصل بين أو وإي شحال فيها واحد من صفر إلى واحد، يعني كاين هنا تدريجة واحدة. نفس الشيء بين هذه النقطة إي والنقطة اللي تبعها دائما كنلقاو نفس التدريجة. نمرو le point O est appelé l'origine de la droite graduée tel que son abscisse est le nombre 0. نحاولو نشرحو هاد الجملة هادي. النقطة O تسمى l'origine، هو الأصل، l'origine de la droite graduée. كل مستقيم مدرج فاش كنجيو كنبغيو ندير التدريجة ضروري خصنا نبداو من واحد البلاصة، ضروري خصنا نبداو بالتدريجة الأولى. ميمكنش مباشرة نجيو نديرو إي، كنجيو أول حاجة النقطة الأولى. دائما النقطة الأولى غالبا كنسميوها النقطة أو، وتحت منها كنوضعو العدد صفر. هاد العدد صفر اللي كنوضعو تحت من أو هو اللي كيتسمى لابسيس. بالعربية كنقولو الأفصول. شنو هو هاد العدد صفر؟ كنقولو لو نومبر زيرو اي لابسيس دو بوان أولا دو بوان أو. بالعربية كنقولو العدد صفر هو أفصول النقطة أو. نفس الشيء بالنسبة لإي. ما هو أفصول النقطة إي؟ هو العدد واحد. في هذه الحالة كنقولو le nombre 1 est l'abscisse du point I. والطريقة باش كنكتبوها هي هاد الشكل اون اكري. كنديرو او وكنفتحو، كنديرو بين قوسين، كنوضعو العدد بين قوسين اللي هو الأفصول. هادي كتقرا النقطة او التي أفصولها زيرو. Le point O qui a pour abscisse le nombre 0.
أولا كنكتبوها بهذا الشكل، كنديرو إكس أو تساوي صفر، يعني أفصول النقطة أو يساوي صفر. هاد إكس كنعنيو بها لابسيس اللي هو الأفصول. إذا هنردو البال غير هاد الكتابة مزيان نعرفو شنو كتعني هي هاد الكتابة هادي. إذا هاد أو هي النقطة، وهاد العدد اللي كيكون بين قوسين هو اللي كيتسمى لابسيس. نمرو عندنا نفس المستقيم المدرج، نشوفو واحد المثال. لابسيس دو بوان أ، النقطة أ شنو هو لابسيس ديالها، شنو هو الأفصول ديالها، وها هي النقطة أ هنا. العدد اللي تحت منها اللي كاين في التدريجة هو العدد 4. إذا غادي نقولو لابسيس دو بوان أ إي لو نومبر 4. كنديرو أ، كنديرو بين قوسين، كنوضعو لابسيس بين قوسين اونتر بارونتيز، أولا كنديرو إكس أ إيكال أ 4. بنفس الطريقة quel est l'abscisse du point B. L'abscisse du point B est le nombre moins 3. كيفاش كنكتبوها؟ غنديرو B، نديرو بين قوسين ونوضعو فيهم l'abscisse اللي هو moins 3، أولا غنديرو إكس B إيكال moins 3. كنظن هاد الفقرة راها مفهومة. نمرو عندنا مصطلحات. لوريجين كنقصدو به الأصل، لوريجين دي دغوات غراديوي كنقصدو بها أصل المستقيم المدرج. ثم عندنا unité de longueur هي وحدة القياس أولا وحدة التدريج. وعندنا لابسيس كنقصدو به الأفصول. ثلاثة المصطلحات ردو ليهم شوية البال باش نعرفوهم، لأنه هما اللي غادي تستعملو بزاف في التمارين. نمشيو لا ديستونس. كيفاش كنحددو لا ديستونس، يعني المسافة بين نقطتين باستعمال الأفصول. إذا قلنا لا ديستونس entre deux points نقصدو بها المسافة بين نقطتين. définition. شنو كنقصدو بلا ديستونس entre deux points وكيفاش كنحددوها؟ sur une droite graduée la distance entre deux points d'abscisse donnés est égale à la différence entre la plus grande abscisse et la plus petite. أولا نشوفو المثال مباشرة ونشرحها مزيان باش نتعرفو عليه. غنمرو للإكزومبل باش نفهمو لا ديستونس كتر. soit deux points I et A d'abscisse 1 et 4. Soit I d'abscisse 1 et A d'abscisse 4 deux points d'une droite graduée. هاد جوج نقط كينتميو لواحد المستقيم مدرج. باش عرفتم كينتميو لمستقيم مدرج لأن كل نقطة لديها أفصولها الخاص. النقطة A أفصولها 1 والنقطة A أفصولها 4. المطلوب calculer la distance entre A et I. المطلوب هو أننا نحسبو المسافة بين A و I، أو نقدرو نقولو المسافة AI بكل بساطة. la distance entre A et I est. ها هي الطريقة باش كنحسبوها كيف ما قلنا في التعريف. هاد النقطتين كل وحدة عندها أفصول ديالها خاص. إلا بغيت نحسب المسافة بين A و I كناخد النقطة اللي عندها أكبر أفصول اللي هي A، كناخد النقطة اللي عندها أصغر أفصول اللي هي I. كناخد الأفصول الأكبر كنقص منو الأفصول الأصغر. ما هو الأفصول الأكبر؟ هو أفصول النقطة A. ماذا أسميه؟ أسميه X A. X A كتعني أفصول النقطة A اللي هي 4. إذا شنو غندير؟ I A شنو كتساوي؟ X A ناقص X I اللي كتساوي 4 ناقص 1 اللي كتساوي 3. علاش ما خديتش إكس إي ونقصت منو إكس أ؟ علاش ضروري خصني ناخد العدد الكبير أو الأفصول الكبير نقص منو الأفصول الصغير؟ بكل بساطة لأنه إلا خديت
إلا خديت واحد نقص منه 4 العدد اللي غادي يعطيني غادي يكون سالب. وحنا كنعرفو بأن المسافة ميمكنش ليها تكون سالبة، ضروري خصها تكون موجبة. قاعدة بصفة عامة ديال لا ديستونس، كناخدو مستقيم مدرج عليه نقطتين، كناخد لابسيس دو بوين أدغوات، كناخد الأفصول ديال النقطة اللي كاينة على اليمين، كنقص منها أفصول النقطة التي توجد على اليسار. باش كنقول اليمين وديال اليسار كنقصد بها على يمين المستقيم المدرج وعلى يسار المستقيم المدرج. Exercice sur une droite graduée au centimètre. غادي ناخد مستقيم مدرج وحدة تدريجه هي 1 سنتيمتر. d'origine O. l'origine قلنا هو الأصل، النقطة باش كنبداو دائما في المستقيم المدرج. السؤال هو placer les points A, B, C et D d'abscisse اللي عندنا في هاد الشكل. إذا الهدف ديالنا أو المغزى أو المطلوب من التمرين هو أنه ننشئو النقط الأربع اللي هما A و B و C و D، بحيث أفصول النقطة A شحال كيساوي، ونشوفو كل نقطة الأفصول ديالها شحال كيساوي. Exercice. Donnez les abscisses des points A, B, C, D de la droite graduée ci-dessous. عندي مستقيم مدرج، نحاول نحدد كل نقطة الأفصول ديالها، puis donner les distances A, B, C, D, AC et BD. هنا خصنا نحسبو المسافات التالية. وهنا تنتهي هذه الفقرة. شكرا على حسن انتباهكم.